بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم شباب؟ إن شاء الله تعالى دائما تكونوا بألف خير. أخذنا فيديو سابق تنزيل نسخة ويندوز آخر إصدار بصيغة الآيزو، وقلنا بأننا سنكمل باقي الشروحات وسنقوم بحرق الفلاشة في هذا الفيديو أو الويندوز على فلاشة أصلية بإذن الله تعالى، نتعرف على الطريقة الصحيحة لحرق الويندوز، وسنتابع بإذن الله تعالى باقي الشروحات حتى نعتمد على أنفسنا في عملية تنزيل الويندوز والحرق على الفلاشة وفرمطة جهاز الكمبيوتر. الآن سنستخدم نسخة الويندوز التي تم تحميلها مسبقا، وهي موجودة أمامكم، حجمها حوالي 4.5 جيجا تقريبا، وسنستخدم برنامج يعني رائع أنا أستخدمه دائما اللي هو الرفس 3 و17 الذي نستخدمه في حرق الجلبريك للآيفون. الموضوع سهل وبسيط. أولا سنقوم بفتح هذا البرنامج، سأترك لك الرابط أسفل الفيديو. هذا هو البرنامج، طبعا سيقوم بالبحث عن أحدث نسخة، ودائما استخدم أحدث نسخة من هذا البرنامج. هذا البرنامج فيه بعض الأشياء التي يجب أن نقوم بشرحها بشكل مختصر، يعني لن نطيل عليكم في هذا الفيديو، ولكن يجب معرفة بعض الأشياء عن هذا الويندوز. الآن سنقوم بإدخال فلاشة، ويفضل أن تكون فلاشة يعني نوعية جيدة أو أصلية ما أمكن، حتى يعني تنجح معك عملية الفورمات أو الحرق على الفلاشة. ادخل الفلاشة الآن، تظهر لديك بالأعلى مواصفات الفلاشة. طبعا يشترط تكون أعلى من 8 جيجا، وأنا دائما أقول أفضل تكون 16 جيجا فما يعني فوق، أعلى من 16 جيجا. الآن في هذا الخيار، طبعا هذا الخيار الأول سيظهر جميع الفلاشات الخارجية المربوطة في جهاز الكمبيوتر، وهنا ليس هناك إلا واحدة، ويفضل دائما استخدام واحدة فقط. الخيار الثاني اللي هو خيار اختيار الايزو، هنا سيلكت، طبعا هنا يعطيك اما تحميل واما سيلكت، ودائما استخدم طبعا سيلكت. بالضغط عليها سيظهر لديك هذا الخيار. سوف نقوم بالتوجه الى المسار التي موجودة في يعني الايزو، ونقوم باستخدامه بهذا الشكل. هذا هو الايزو او ملف الويندوز اللي بصيغة الايزو، ثم سنقول اوبن. بعد اختيار ملف الايزو اللي هو ملف الويندوز بصيغة الايزو، ستظهر لديك هذه الخيارات. طبعا لا تعبث بهذه الخيارات، طبعا هنا يعني دعه ستاندرد ويندوز انستليشن كما هو، وهنا خيار الجي بي تي واليو اف اي جي اس ام. هنا في ملحوظة بسيطة، هنا يمكن استخدام الجي بي تي ويمكن استخدام الام بي ار. الخيار الاول اللي هو الجي بي تي الستاندر، يعني الذي موجود يعني باستمرار او يعني بشكل تلقائي، هنا يظهر لك بانه يو اي اف اي. دعه كما هو من حيث المبدأ، ولكن هناك بعض نسخ يعني الحواسيب لا تقبل هذا الخيار. اذا لم يقبل الفورمات سيعطيك ملحوظة بانه يجب اختيار يو اي اف اي حتى تقوم بالفورمات. اذا اعطاك هذا الخيار يجب استخدام الام بي ار من هنا، طبعا هذا سيكون هو الانسب اذا لم يقبل التعريف الاساسي. وهذا طبعا يتم من خلال يعني اعدادات البيس، يمكن تغيير اعداد البيس حتى يقوم بقبول هذا، ولكن يعني نحن لسنا اختصاصيين كمبيوتر، ولكن استخدم احد الطريقين، اما هذا واما هذا، يعني لمرة واحدة، وان قبل معاك خلاص دعه كما هو ونحافظ على نفس هذا المسار. لكن هذا اعداد يعني بيس كما ذكرت، ويعني في صعوبة انك تدخل على البيس وتعدل في خيارات البيس، يعني كمستخدمين عاديين. نحن لسنا مختصين بالكمبيوتر، ولكن نحن مستخدمون عاديون. الان هنا الايزو يظهر لديك، هنا السيستم او الفايل سيستم فات 32 كما هو، وهنا السرعة او الحجم سيكون 8192. دعه كما هو. الان ريدي، يمكن لك الان الضغط على ستارت لثواني، وسيقوم بعملية الفورمات. طبعا سيقوم بفحص الفلاشة وفحص الويندوز، ومن ثم سيقوم بفورمات الفلاشة. انظر هنا سيقوم بمسح كامل الداتا
عن 16 جيجا اللي هي الفلاش الموجودة بالكمبيوتر. وهنا يس، هنا تبدأ عملية يعني إنشاء ملف الآيزو الذي سنستخدمه في عمليات الفورمات في الفيديوهات اللاحقة بإذن الله تعالى. ننتظر انتهاء هذا حتى الوصول إلى 100%، وأعود إليكم بإذن الله تعالى. الآن بهذا الشكل تم الانتهاء من حرق الويندوز على الفلاشة، والآن جاهز للقيام بعملية الفورمات. كما ذكرنا ركز في هذا الخيارات. إذا لم ينجح معك الجي بي تي استخدم الام ار بي وهو الأكثر انتشارا، يعني يختلف من هارد ديسك إلى هارد ديسك، ومن كمبيوتر إلى لابتوب، وهكذا حسب نوع يعني الكمبيوتر أو الحاسوب الذي لديك. يعني أنت دائما تستخدم أحد هذه الطرق وتعتمد عليها باستمرار تبعا لنوع الويندوز أو الكمبيوتر الذي بين يديك. سيظهر لك الفلاشة بهذا الشكل. هذه هي الفلاشة وعليها ملف الايزو الآن جاهزة لعملية الفورمات. إذا فتحناها من الداخل سنجد بأن هناك ملف ويندوز كامل جاهز للتنصيب على جهاز الكمبيوتر. سيكون يعني الفورمات إما بشكل تلقائي من خلال ضبط البيوس عند وضع فلاشة عليها ملف ايزو، سيقوم الويندوز بعمل الفورمات بشكل تلقائي، أو أنك ستقوم بالدخول إلى البيوس وتعديل الخيارات حتى يقوم بالتبويت من هذا أو من هذه الفلاشة التي الآن أصبحت جاهزة. وهنا نلاحظ حجم الفراغ في الفلاشة هي 16 جيجا، هو قارئ 14,400 لكن الفارغ 10 جيجا، يعني أنه استهلك فقط تقريبا 4 إلى 4.5 جيجا، ولتكن 5 جيجا. يمكن لك تخصيص فلاشة 8 جيجا والاحتفاظ بها يعني في مكان آمن، وعمل فورمات في أي لحظة تواجه به أي مشكلة في الويندوز. الآن هذا كل شيء عن هذا البرنامج وعن حرق الفلاش على الويندوز. سأترك لك رابط يعني أسفل الفيديو لهذه الأداة، تحميلها من الموقع الرسمي للحصول على أحدث نسخة، ومن ثم سأترك لك رابط آخر لتنزيل أحدث نسخة ايزو أو نسخة ويندوز من شركة مايكروسوفت. طبعا لتحميل أحدث نسخة روفوس تتوجه إلى هذا الرابط، سأترك لك أسفل الفيديو كما ذكرت. وهنا هذا الموقع الرسمي، ولتحميل أحدث نسخة طبعا هنا في شروحات وفي صور وفي إلى آخره حتى باللغة العربية. ومن ثم هنا تاريخ آخر تحديث 23/10/2021 اللي هو روفوس 3 و17. تقوم بالضغط على هذا الخيار بهذا الشكل، ومن ثم سيقوم بالتحميل على جهاز الويندوز. وهذا هو برنامج الروفوس الذي يحتوي آخر إصدار من الشركة لهذا البرنامج. شكرا لكم، أستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.